بس العارف بالحسين يشم ريحه تفاح. ان جبرائيل جاب ثلاثة انواع من الفواكه: السفرجل عطر علي، والرمان عطر فاطمة، والتفاح عطر الحسين. هي مو هاي اللي افجرها، هاي اللي افجرها. فاطمة الزهراء مثلت مقام الهم الهم الهم. قال الهي من تحت الكساء؟ قال له هم فاطمة. يعني صاروا كلهم شنو هم؟ الله. هم فاطمة. هي مو هاي القوية، مو هاي القوية، شنو القوية؟ يعني من تريد تعرف انت الله عز وجل لابد تعرف الأمة عن منو؟ تعرف عن طريق فاطمة. هم فاطمة. زين، اريد اعرف انا هسه عرفت لهم، اريد اعرف الله عز وجل شلون؟ تعرف اكو ادغام بالقران الكريم، الهاء ويا الهاء يصير هاء واحد ويشدد، صح؟ نعم صح. النون ويا النون، من نعمل مثلا تصير نون واحد، من نعمل. زين، فالهم هي مرتبة فاطمة الزهراء التي تمثل العترة الطاهرة. أريد أدخل عن طريق فاطمة الزهراء إلى الله تعالى، شو تصير عندك؟ تنجمع كلمة الله وهم، شو تصير؟ اللهم. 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 الله الله. صلى على محمد وآل محمد، شو تقول؟ اللهم صل على محمد وآل الله. محمد. الله الله، هم صل على محمد وآل اللهم. صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله يسكت، الله 400 يرحمه. مرة. بس ابقى راح اصير اللي باكر العالم كلها تشمط الروح.